ويلكم باك تو ماي شانل. وللجداد اهلا وسهلا فيكم. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب لليوتيوب شانل عشان يوصلكم فيديو جديد كل يوم خميس. علا بقدر انزل الفات منطقه معينه من جسمي. اذا رحت على الجيم وعملت 1000 كرانشز وتمارين للمعده بنزل الفات بمنطقه بطني. اذا رحت عملت بالجيم تمارين بس للاجرين ولك بريس 1000 مره بقدر انزل الفات بهديك المنطقه. هذا السؤال صار له عشرات السنين موجود وبنسأل عنه كتير، وكتير في controversial studies، كتير في دراسات متناقضة تيجي بتثبت هذا الحكي ممكن ولا مش ممكن. فأنا اليوم رح أعطيكم tips ورح أعطيكم نصائح عملية بالنسبة للدايت وبالنسبة للرياضة بتساعدكم فعلا توصلوا للشيء اللي بدكم إياه. بالنسبة لموضوع السبوت ريدكشن أو نزول الفات بمنطقة معينة كتير في دراسات، ورح أتطرق اليوم لدراستين أجدد دراستين مهمين كتير وبتحكي قديش أهمية الجينات بهذا الموضوع. العامل الرئيسي اللي بيحدد فعلا إحنا ليش الفات والدهون بتركز عندنا بمنطقة معينة سواء كان بالبطن أو بمنطقة الرجلين أو بمنطقة الأرداف هو الجينات. فإحنا بدنا نحكي إيش موضوع الجينز تبعنا، الجين إكسبريشن، وكيف إحنا ممكن نقوي شغل الجين تبعنا عشان يشتغل لصالحنا وما يشتغل ضدنا. أول دراسة تحكي عنها اللي هي American Journal of Physiology. عملوا هاي دراسة على مئات من الأشخاص على مدة 6 أشهر، واثبتت هاي الدراسه كيف انه الاشخاص اللي بيروحوا بيلعبوا رياضه بمنطقه معينه لمنطقه معينه كيف ساعدت انه هذيك المنطقه اللي تحركت اكثر بالجيم كيف تخسر الفات بكفاءة أكثر وبنسبة أكثر من أي منطقة ثانية هم ما لعبوها. طبعا هاي الدراسات اللي حكيت هي كونتروفيرشل وكثير مثيرة للجدل، لأنه إحنا طول عمرنا بنعرف وكثير في ناس تيجي تحكي لك لا إحنا ما بنقدر ننزل الفات من منطقة معينة. هذا الإشي صح ومش صح، عشان هيك هاي الدراسات أنا حابة أتطرق لها عشان أحكي لكم يس اتس بوسيبل وإيش هي الدراسات اللي إحنا ممكن نستفيد منها لصالحنا. فأول دراسة هاي حكيت لكم اللي ذكرتها إنه فعلا كثير اكتشفوا إنه على مئات من الأشخاص اللي عملوا فعلا تمارين معينة لمنطقة معينة ساعدت في تحريك الفات بمنطقة معينة هذه بنسبة 10% أكثر. فساعدت هدول الأشخاص بدهم ينزلوا الفات بهديك المنطقة إنهم يخسروها أكثر. الأيروبيك إكسرسايزز مثلا عملنا أيروبيك إكسرسايز حركنا الإجرين أكثر مثل النط الحبلة، اكتشفوا هدول الناس اللي عملوا عليهم هاي الدراسة إنه فعلا خسروا الفات بمنطقة الإجرين أكثر. الدراسة الثانية عملوها ب Journal of Conditioning and Strength Research. هاي الدراسة برضو انعملت على مئات من الأشخاص على مدة 5 أشهر، واكتشفوا كيف هم ممكن يغيروا بالجين إكسبريشن تبعنا. كيف يعني بغيروا بالجينز تبعونا؟ هم بقووا فعل الجين. فأنا زي ما حكينا احنا 50% من تأثير أي شيء بحياتنا أو تركيز الدهون بأجسامنا هو مسؤول عنه الجينات. فهي دراسة جمعت إشيين مع بعض، جمعت الرياضة طبعا هدول الأشخاص وجمعت الأكل تبعهم. فاكتشفوا الأشخاص اللي بنحطوا بمرحلة كيتوسز، نرجع لموضوع الكيتو دايت وبليز ارجعوا للسيريز تبعتي، عملت سيريز 4-5 حلقات كلها عن الكيتوجينيك دايت للأشخاص اللي بيحبوا يعملوا هذا النظام من الدايت. فهذا الريسيرش اكتشفوا انه الاشخاص اللي بيعملوا كيتو دايت او بحفز جسمهم انهم يفرزوا كيتوز بجسمهم اكثر فعلا بيساعد جسمهم انه يخسروا الفات من المنطقه اللي هم بيحبوها اكثر او المنطقه اللي فيها تخزين دهون بجسمهم اكثر. فكيف صار بهاي الدراسه تحفيز الجين اكسبريشن؟ زي ما حكينا كل ما صار في عندنا كيتون بوديز باجسامنا اكثر كل ما حفز جسمنا الجين يتغير لصالحنا اكثر. فهم جمعوا اشياء مع بعض غير التدريب اللي حكيت عنه، جمعوا الكيتوجينيك دايت بلس الفاستنج اللي هو الانترميتنت فاستنج او الصيام المتقطع. برضه بليز ارجعوا للفيديو تبع الانترميتنت فاستنج عشان تعرفوا ايش كيف ممكن انتم تسووا نظام الصيام المتقطع. الصيام المتقطع هو السندويشه، هو تنظيم لوقتنا، جواته هاي السندويشه حطوا الكيتوجينيك دايت، فمارسوا الفاستنج مع كيتوجينيك دايت لفتره كثير طويله فحفز جسمهم انه يفرز كيتونز اكثر. اكتشفوا بهاي الدراسه انه الكيتونز لما تنفرز بخلايا جسمنا بتحفز الجين اكسبريشن، بتحفز تغيير الجينات لصالحنا اكثر، فبقدر جسمنا يخسر من منطقه فات معينه اكثر من اي منطقه ثانيه. طبعا في دراسات بتحكي يس، في دراسات بتحكي لا احنا ما بنقدر، بس طالما في دراسات طلعت على مئات من الاشخاص ليش ما نستخدمها احنا لصالحنا؟ فالاشخاص اللي فعلا حابين يخسروا الفات منطقه معينه يعملوا صيام متقطع مع كيتوجينيك دايت ويعملوا تمارين رياضيه لمناطق معينه. طبعا هذا ما بنغفل عن تمارين لكل جسمنا، هذا بساعدكم كثير انكم تعملوا سبوت ريدكشن او تخسروا شوي من الفات منطقه معينه من اجسامكم. ما ترجعوا لسلسله الكيتو دايت، الفيديوهات اللي عملتها عن الكيتوجينيك دايت وعن الفيديو اللي عملته الاسبوع الماضي عن الصيام المتقطع راح يطلع اللينك تبعهم باخر هذا الفيديو. اعملوا بليز سبسكرايب يوتيوب شانل وتابعوني بالفيديو الجاي. سلام.